الإضاءة أو اللايتنج سميها زي ما تسميها، يمكن يبان لك إن هي حاجة بسيطة، بس لأ، هي بتحتاج تكنيكس وتمرين علشان تقدر تعمل شغل زي اللي انت شايفه ده. الإضاءة في ال 3D تبان لك أسهل من الناس بتوع ال 2D مثلا، لأن أنت هتقول لنفسك أنا عندي مصادر إضاءة كتيرة جدا أقدر أضيفها، صح؟ بالعكس، هي بتحتاج إن أنت تتمرن على الإضاءة كتير علشان تقدر توصل لشغل نضيف، لأن من أهم الحاجات عشان تطلع شغل نضيف هي الإضاءة. والإضاءة مش مجرد إن أنت تبين حاجات وخلاص، أو تبين السين بتاعك وتنوره وخلاص، لا بالعكس، دي تول وأداة أنت فعلا محتاجها، ومحتاج إن أنت تستخدمها صح. فلو انت عايز تتعلم بلندر وعايز تعمل شغل زي اللي انت شفته في اول الفيديو ده، ما تنساش تعمل سبسكرايب وتبعت الفيديو لاي حد من صحابك عايز هو كمان يتعلم بلندر. طيب تمام، خلينا بقى نبدأ في انواع الاضاءة اللي موجودة في بلندر، اللي بلندر بيديها لك. اول حاجة عندنا وهي البوينت لايت، دي عاملة زي اللمبة الصغيرة، بتنور في كل الاتجاهات، يعني مش موجهة لناحية واحدة بس، لا هي بتنور كل اللي حواليها. وبعد كده عندنا الباور، والباور ده اللي هي قوة الاضاءة بتاعت اللمبة دي. ونستخدمها امتى دي بقى؟ لو انت عايز تحط مثلا عندك شمعة وعايز تحط النور بتاعها يبقى لافف في كل الاتجاهات، فدي ساعتها هنستخدم البوينت لايت. في عندنا مثلا اباجوره اللي هي بتبقى في البيت، الكلام ده كله نقدر نحط البوينت لايت بتاعتنا. تاني حاجة عندنا وهي السان لايت. السان لايت دي يعتبر هي الشمس الحقيقية بتاعت بلندر، اللي بتنور الورلد كله مهما تبعد ومهما تقرب، النور برضو والانتنسيتي بتاعتها هو ثابت. مثلا مشاهد زي الغابة، مشاهد عامل وورلد ليك انت، مثلا مدينة، الكلام ده كله عايز تبقى الصبح، فدي هتكون مصدر من المصادر اللي انت هتستخدمها علشان تنور بيها الورلد بتاعك. وبعد كده نيجي بقى للسبوت لايت. السبوت لايت ده عباره عن ضوء على شكل كون كده، ونستخدمه امتى؟ نستخدمه لما تكون انت مثلا عندك كشاف عايز تحط مثلا السبوت لايت بتاعه يبقى كانه طالع زي ما انت شايف كده. من الاخر نستخدمه لو انت عايز تدي المشهد بتاعك او السين بتاعك تركيز وضوء على نقطه معينه. وبعد كده بقى نيجي للاريا لايت. الاريا لايت دي عباره عن شكل مستطيل او مربع، بيطلع نور متوزع بشكل متساوي على كل المساحه بتاعته اللي انت موجهها ليه. وهنا بقى كل لما الاريا لايت حجمه يكبر بيكون الشادو سموث اكتر وناعم اكتر زي ما انت شايف. ونيجي بقى لاهم حاجه وهي الاتش دي ار اي. الاتش دي ار اي دي انت ما ينفعش تستغنى عنها حرفيا لو انت بتعمل انفايرمنت، غير لو بتعمل انفايرمنت دارك شويه زي دي مثلا. انت هنا معتمد على الاضاءه اللي جايه من ناحيه الاميشن اوبجكتس، الحاجات اللي عامله اميشن للسين كله. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل سبسكرايب للشانل، وتستنى الفيديو اللي جاي، هتكلم برضو فيه عن الإضاءة وإن احنا ازاي نقدر نعمل إضاءة يكون شكلها بروفيشنال، ونتعلم نعمل كده واحدة واحدة مع بعض.